Salam alaikum, j'espère que vous allez bien, Inch'Allah, بصحة جيدة. Bienvenue sur ma chaîne Ibahoum. فوالا اليوم الفيديو شويه سبيسيال. مشات زوج ديالي للمارشي اليوم، تقدينا من المارشي ديال ميركودي اللي ساكنين في بروسيل. راه غادي يعرفوا راه عندنا حتى حنايا المارشيات بحال المغرب. سوق الاربع، سوق السبت، سوق لا ميم شوز. حنا عندنا هنايا عندنا المارشي د سامدي، لو مارشي د ميركودي، المارشي د لاندي، دو فوندردي. ايوا المهم اللي كنعرف الوالده مسكينه ملي كتجي عندي كتحماق على هاد لي مارشي. اول شيء كدير كتمشي فين ما كاين شي مارشي تقول لها بنتي ديني ليه. وهذا ديال ميركودي سبيسيالمون، هذا سلوي د ميركودي اللي مانيفيك زعما الصراحه. فيه كلشي رخيص ولي فخوي داكشي زوين، وفيه كلشي كاع لي فخوي د سيزون كيجيبوه. باغ اكزومبل فوالا هانتوما الليتشي، هذا الليتشي زوين زوين زوين. وهذا حلو الصراحه، كاع لي فخوي حلوين ما شاء الله. دونك فوالا باش نوريكم التقديه هذا راه ديال الزوج ديالي، بما انني بحال اللي قلت لكم عندي واحد الوليد صغير، واحد العصفور صغير ما كيخلينيش نمشي لا هاك لا هاك. دونك تبارك الله، واخا هكاك رجاله زعما تبارك الله عليهم زعما في التقديه ما عندنا ما نسالو. زعما صراحه جاب لي داكشي اللي وفوق داكشي اللي طلبت له. دونك فوالا باش تشوفوا بانه راه في وقت المونغ، وقت ليتشي، وقت الرمان. وراه قالوا لي في المغرب حتى هما لا ميم شوز، هذا هو وقت الرمان وداكشي. ايوا خيرات ما شاء الله، الخيرات زعما كلشي كاين، كلشي موجود. واللي كاين في المغرب كاين هنايا، ما نكذبش لكم. المغاربه جابوا لنا، وصلوا لنا المغرب، وصلوا لنا لبلجيكا ما شاء الله، الحمد لله. ايوا فوالا بغيت نشارك معكم لحقاش اليوم غادي ندير لكم واحد لا سوب زوينه كانت كديرها ماما. باش ما قبل ما ندوز لحاجه اخرى، بغيت نوريكم هاد لي زويل اسونسيال البنات. هاد لي زويل البنات الا بغيتوا ان شاء الله ندير لكم شي فيديو سبيسيال على هاد لي زويل اسونسيال، راه زوينين بزاف بزاف. راه هاد الويل اللي وريتها لكم الاولى ديال مونت بافغي راه مزيانه للراس، الشقيقه، لكلشي. هذه عاوتاني الويل دو نيجل، زيت حبه السوداء، مزيانه لهكا اللازم اللي عنده اللي ما كيقدرش يتنفس. المهم مزيانه بزاف الحوايج الا بغيتوا، لحقاش انا عندي زوج ديالي كيتعالج غير بهاد لي زويل اسونسيال، ما كيبغيش الدواء. والصراحه والله الا سا مارش. ان شاء الله الا بغيتو ندير لكم سبيسيال ان شاء الله شي فيديو ونوريكم كاع لي زويل اسونسيال اللي عندي في الدار، ونقول لكم لاش كيصلحوا ان شاء الله. فوالا هاد المارشي فيه كلشي، راكم شفتوا كلشي فيه. هادو لي زو اللي وريت لكم سي دي زو بيو. وهاد العشوب هادو اللي وريت لكم، ها نتوما غادي تشوفوا تيزان طونسيون ديال الطونسيون اللي كطلع له الطونسيون، بحال الزوج ديالي كطلع له بارفا الطونسيون مسكين، على ود مشاكل ديال الصحه. فوالا كيجيب هذا زوين بزاف، كيعالج غير بالاعشاب. شوفوا ها نتوما كاين حتى الميال الحر كيبيعوا. مهم في المارشي كتلقاو كلشي، حنايا عندنا كلشي يعني بحال المغرب بيان سور. ها نتوما العسل، هذا العسل هذيك ديك الخفيفه اللي تقدروا نعطيوها للاطفال. فوالا مي سينون فوالا كاين الخير الحمد لله. لي ماسك اللي كنت كنوريكم هذوك سي دي ماسك، كل مره نمشيو دابا راه رخاص، ولي ماسك كانوا غاليين في الاول دروك رخاصوا. اي فوالا دابا غادي ندخل لكم ان شاء الله للشوربه العجيبه الزوينه اللي غادي تحماقوا عليها وفنه وسهله ومزيانه للذات، ولكم غتبقى معتمده عندكم. هي اللي كنزيدوا فيها الحوت، هي اللي كنت درتها معكم ماما في القناه. هذه زعما الصراحه يقيدوها في شي بلاصه، او هي سهله بلا ما تقيدوها. دونك نابورت كيل ليغوم سكو فوز ايمي غادي تحطوه فيها. دونك انا خديت ان بتي بو، راكم كتشوفوا ان بو دونيو، ان بو طوماط، خديت دي كاروت، خديت دي كورجيت، بوتيرون، سيلري، كرافس، قزبر معدنوس، كوريوند، بيرسيل. زعما اللي عندكم في الفريكو جبدوه. بما اننا مشينا للسوق وجاب ليا ما شاء الله شفتوا الخيرات، دونك قلت غادي ندير واحد السوبه زوينه نتنفعوا فيها حنا كاملين في هذا البرد ان شاء الله. وهاد لا سوب تقدروا تزيدوا عليها الحوت اللي غادي نوري لكم ابخي. دونك غادي تقطعوا كلشي بحال اللي كتشوفوا، قطعوه. الخضره اللي عندكم اللي كتعجبكم تحطوها. غادي تشوفوا الحوت اللي غادي نزيدو. الحوت واخا يكون عندكم غير كروفيت زيدوه. انا زدت الكروفيت وزدت واحد الحوت بيض ما فيش الشوك، حتى هو كنديروا مع هاد لاصوب. هاد لاصوب راه عجيبه وزوينه، وكتصلح مزيان للكرش، للذات، الوليدات. المهم راكم شفتوا راه غومبلي د فيتامين. الا بغيتو ديروها بهاد لا فاصون راكم ما غاديش تشبعوا منها، وغادي تولي ديما معتمده عندكم. دونك فوالا فوزالي برون تو لي ليغوم غادي تقطعوهم. هذا البواغو هذا اللي كنوري لكم كان عندي حتى هو في الفريكو، هذا كونجلي ما شفتوش فري. هانتوما قزبر معدنوس قطعتو، الكرافس قطعتو، مطيشه، بصله، بحال اللي قلت لكم هذيك القرعه الخضراء، الخيزو،
بوتيغون ما عرفت كيف غنقولوا له القرعه الحمراء. صافي غادي تشدوهم تقطعوهم كاملين، غادي تحطوهم ان شاء الله كاملين في ديك، ديروا شويه زيت زيتون بيان سور، شويه ديال زيت زيتون، وغادي تحطوا لي ليغوم كاملين وغادي بحال اللي غادي تقليوهم، فهمتوا؟ ما غاديش منها ديريكتومون تكبوا الماء، غادي تحطوهم من الاول غير شويه تقليوهم بحال اللي تقليوهم. هذا ما كان، هذا هو السر ديال لا سوب الشوربه. الا بغيتوها تطلع لكم زوينه هذا هو السر ديالها. فوالا هانتوما كتشوفوا غير المنظر ديال الخضره وداك الشيء راه سا دون اونفي. هذه من نهار اللي وراتها ليا ماما كانوا عندي مشاكل ديال الصحه، المهم مور الولاده ديالي جاوني شي مشاكل ديال الصحه بزاف، وماما وراتها لي. ملي مشيت للمغرب هاد المره عندها كتقول لها بنتي الا درتي هاد لاصوب راه غير غادي تكوني مليحه، وفعلا والله الا لاصوب ما غاديش تندموا عليها، فنه فنه صافي. وبحال اللي قلت لكم الا كان نتوما ما شاء الله في المغرب المارشيات عطا الله والخضره لا فريشور وكلشي كاين، دونك جيبوا الخضره اللي كتبغيو، اي حاجه كتبغيوها وقطعوها بحال اللي قلت لكم، وبقاو ديروا هاد لاصوب واخا غير 2 مرات لوليداتكم وليكم وتنفعوا بها كاملين لا فامي. هاد لاصوب راه ماما وراتها للجميع كاع العائله دابا تيديروها لانها زوينه بزاف وهذا وفيها الحوت. غادي تشوفوا الطريقه ديال الحوت. المهم غادي تحطوا الاول هادشي كامل بحال اللي قلت لكم في الطنجره، غادي ديروا التوابل بيان سور، شويه مليحه، شويه بزار، شويه كركمه. الا كان عندكم داك القزبر اليابس هذاك زوين ديروا قزبر اليابس، ديروا شويه بزار. المهم خلقوا البلديه هو الكركمه، شويه ديال بابريكا هي ديك التحميره. ايوا هذا ما كان. صافي هادشي اللي تندير فيها، ما تكتروش صراحه، ما تكتروش. ما تندير انا بعدا ما تندير لا كنور لا حتى شي حاجه، وراه كتجي فنه باش تبقى صحيه. وتا التوابل ما تزيدوش تعمروا بزاف من غير داك الخرقوم البلدي ولا كيقولوا له كركمه. هذاك زوين لانه ماما مسطاتو لي من المغرب ويعني وطحناه على يديها. وي ما تنساوش السكنجبير، راني يلاه كنشوفوا دابا في الاخر السكنجبير حتى هو من المغرب، حتى هو كتصيفطوا ليا ماما ريحته ما نقولكمش. تبارك الله عندكم توابل وكل شيء ما شاء الله. اللي زوينه انا ماما كلشي كتغربلو على يديها وكلشي كطحنوا على يديها. على داكشي ملي كيقربوا يكملوا ليا كتصيفطهم ليا في هادو لي بوس اللي كيجيو هنايا. وهي اللي كانت قالت لي سبحان الله على هذا القزبر اليابس، قالت لي راه تيجي زوين في الحريره، في لي سوب، في الطعام، في اي حاجه بحال هكا كيجي زوين. صافي هذا ما كان. وراكم شفتوا الملحه على حساب شحال، انا ما كنديرش بزاف نون بلو. المهم حاجه عينكم ميزانكم. هذا ما كان. Donc je disais, je vais traduire tout ce que j'ai dit en arabe en français pour les gens qui ne comprennent pas l'arabe, bien sûr. Donc vous allez prendre tous les légumes, vous allez les tailler en petits dés, bien sûr. Donc moi j'ai pris les poireaux, j'ai pris des courgettes, potiron, céleri, persil, coriandre, carottes, oignons, voilà. Oui, les poireaux, j'ai déjà dit. Des tomates, 2 tomates. Donc, ça dépend, hein, vous êtes combien, bien sûr. Et vous allez mettre d'abord l'huile d'olive. Et le secret, le premier secret d'une bonne soupe, c'est qu'il faut bien faire revenir les légumes d'abord, délicatement, bien sûr, pendant des dizaines de minutes. Ça, c'est pour avoir une bonne soupe. Donc, voilà, vous rajoutez du sel, du poivre, de curcuma, paprika, gingembre. Et voilà, donc après vous allez rajouter du poisson. Donc j'ai pris du poisson comme des crevettes et du poisson blanc. Voilà tout simplement, mais pas maintenant. Donc شنو كنت كنقول لكم، غادي تاخذوا الكروفيت، غادي داك الماء ديال الكروفيت. دونك الكروفيت غادي تقشروه، غتاخذوا القشور ديالو غادي ديروه في الماء يغلي، وداك الماء ديال القشور ديالو هو اللي غادي تزيدوه في لاصوب. فهمتوني؟ غادي تزيدوه في لاصوب وتزيدوا الماء نورمال. فوالا هانتوما طابت، راه في ساعه كطيب عندها 20 دقيقه ماكسيموم. راكم عارفين الخضره ما خصهاش عاوتاني تفقد داك الاخر، يعني 20 minutes maximum. Donc vous prenez, vous allez décortiquer les crevettes et vous les mettez après dans une casserole avec de l'eau bouillante. Et après vous allez prendre cette eau et vous allez la rajouter dans la soupe. Donc داك الماء بحال اللي قلت لكم ديال القشور ديال الكروفيت غادي ديروهم ان شاء الله في ديك لا سوب، تزيدوهم في لا سوب. فوالا كانوا بقاو لي ان بو دو كروفيت، درت فيهم كريم فريش، du beurre et de l'ail. On va dire une sauce. Voilà. Donc j'ai pris quelques crevettes qui me restaient. J'ai mis de crème fraîche, du beurre à l'ail et j'ai rajouté de l'ail poudre.
et voilà vous allez attendre que la sauce devient épaisse voilà tout simplement درت بحال اللي قلت لكم كريم فريش ودرت ديك الزبده ديال الثومه وزدت الثومه ديال بودره وخليت حتى هكاك تتعقد ليا لا كريم فريش مع الكريفيط راه كيجي رائع هذاك لو بلا كيجي فن بنتي كتبغيه لو بقاو شي كريفيطات فوالا حطهم ليها دونك الاول تاخذوا الزبده ديروا هي الاولى من بعد ديروا لها لي كريفيط ومن بعد تزيدوا لا كريم فريش وثومه بودره صافي هذا مكان وغتخليوها ان شاء الله حتى تتعقد صافي لا سوب ديالنا طابت راه قلت لكم كطيب مور 20 دقيقه موراها غادي تلوحوا الحوت اللي عندكم الكريفيط والحوت الابيض اللي كان غتلوحوه موراه 10 مينوت ولا 1 كير دور ماكسيموم صافي طيو عليها لا سوب اللي بريت راه زوينه بزاف غير جربوها فريمون وخليو لي كومونتير ديالكم والله يحفظكم وبروشين فيديو ان شاء الله.